Pour notre match des quarts de finale, je pense qu'on a été serein, qu'on a su gérer les moments forts du match, qu'on a pu marquer 2 buts dans des moments très importants. Et ça nous a donné plus confiance et on a pu gérer la fin du match convenablement. On a pu faire des changements pour reposer certains joueurs. C'était très important pour nous pour la suite. Pour ce qui est de l'équipe de la Libye, c'est une bonne équipe, une équipe bien organisée, une équipe qui est rodée. Ils ont un bon bloc, ils ont quelques bonnes individualités. Demain, c'est un match très important pour nous. Je pense qu'on est prêt, on est serein, on est confiant. Dans des matchs comme ça, c'est, comme je dis souvent à mes joueurs, c'est vraiment les grands joueurs qui font la différence dans des grands matchs. C'est très important. On a des joueurs qui ont de l'expérience et Inch'Allah, demain, ils seront au point pour faire la différence et pour qu'on se qualifie pour la finale parce que c'est très important pour nous. Inch'Allah. بالنسبة للمباراة ديال غدا إن شاء الله مباراة تكون قوية. المنتخب الليبي فهو بالنسبة لنا عنده القدرة على أنه يلقى دي ريسورس ويلقى مؤهلات أخرى عنده خاصة مع الظروف اللي تعيشوها اللاعبين. تنظن بأن هذا معطى مهم في مباراة ديال غدا لأن لاعب ممكن أنه يلقى معنويات أخرى تقاوم التعب في الدورات الأخيرة الكبرى. تنظن بأن خير دليل هو المنتخب ديال البرتغال في كأس أوروبا الأخير، لعب مجموعة ديال المباريات منهاهمش في الشوطين، ولكن في المباراة الأخيرة فهو استطاع أنه ينتصر واستطاع أنه يتغلب على جميع الصعوبات. بالنسبة لنا منتخب ليبيا عنده مؤهلات، عنده إمكانيات. غنواجهوا فريق من الفرق القوية في هذه المنافسة. احنا مستعدين، عندنا ثقة في اللاعبين ديالنا، عندنا قمنا باستعداد في المستوى. تنظن بأن مجموعة ديال المعطيات تقدر دير الفرق غدا إن شاء الله. احنا جاهزين، تنتمنى أن التوفيق يكون من الحظ ديالنا إن شاء الله في المباراة ديال غدا والفعالية الهجومية وأننا ما نرتكبوش أخطاء، لأن مباراة حاسمة، مباراة مهمة. التركيز على أعلى مستوى فهو مطلوب، وبالتالي اللاعبين ديالنا سبق لهم لعبوا مباريات من هذا الشكل هذا. نتمنى غدا إن شاء الله أننا نكونوا محظوظين وأننا نتجاوزوا هذا الدور للدور المقبل. بالنسبة للمباراة ديالنا غدا إن شاء الله أمام المنتخب الليبي فهي مباراة قوية، لأن جميع المواجهات اللي واجه فيهم المنتخب المغربي المنتخب الليبي فالنتيجة تكون متقاربة، تكون أهداف قلال، وبالتالي مباراة غتكون صعبة، غتكون ممكن تحسم في جزئيات، وبالتالي التركيز الذهني مهم جدا. الجاهزية البدنية مهمة كذلك، وهذا الشيء تنشتغلوا عليه في هاد اليومين اللي دازوا. كذلك اليوم عندنا لاعبين جيدين. عبد الإله الحفيظي في هذه الدورة فهو ما كانش محظوظ لأنه لعب معنا مباراة واحدة فقط، وبالتالي لعبنا 3 المباريات بدون وجود عبد الإله الحفيظي. يعني عبد الإله الحفيظي الآن فهو لاعب تيخضع للعلاج، نتمنوا أننا نسترجعوه. ولكن اللاعبين الآخرين تنظن بأنهم قاموا بالدور ديالهم بشكل جيد، لأن لعبنا مباريات انتصرنا فيهم، تأهلنا فيهم، وبالتالي العطاء ديال هاد اللاعبين اللي تعطاتهم المسؤولية فكانوا في المستوى. كما غدا إن شاء الله نتمنوا اللاعبين اللي غيدخلوا أنهم يكونوا جاهزين. المسؤولية اللي غتعطاهم فهي مسؤولية كبيرة،
وعندنا الثقة فيهم بأنهم قادرين على تحمل هذه المسؤولية وصناعة الفريق إن شاء الله غدا في هذه المباراة هذه. On a pas mal de joueurs dans notre équipe qui sont contactés par des équipes étrangères. On a discuté avec nos joueurs, mais ils sont avec nous, ils sont là, ils sont présents, ils veulent répondre à la comment dire, pour honorer les couleurs de la nation. Ils sont avec nous jusqu'à la fin, Inch'Allah. Après, ça va dépendre de la continuité ce qu'annonce le règlement. Ça dépend du règlement. Jusqu'à présent, ils sont avec nous. Ils vont continuer avec nous jusqu'à la fin, Inch'Allah. J'espère qu'on termine notre chemin en gagnant le titre, et comme ça, ils peuvent rejoindre leur club respectif. Je pense qu'il y a un respect entre les deux peuples, marocain et libyen, entre la fédération libyenne et la fédération marocaine, entre les joueurs aussi, parce que on joue au football d'abord. Nous avons des joueurs qui ont de l'expérience. Pour nous, demain, c'est un match qui est très important. On est prêt. D'abord pour jouer au foot, on est prêt pour le combat qui sera sur le terrain, et je pense que le match ne va pas sortir des limites de ce qui est sportif. Il y a un arbitre sur le terrain, il y a une image qu'on doit véhiculer. Le CHAN jusqu'à présent est suivi par pas mal de médias, pas mal de personnes qui s'intéressent au football africain. On doit donner une bonne image, et je pense que demain ça ne va pas sortir du cadre sportif, parce que les deux équipes vont jouer au football. Ce sont deux bonnes équipes de football, et ça se limite là pour moi. كنظن بان القاعده ديال كره القدم ما كتحتمش عليك انك تشوف الفريق كفرد. كنظن بانك كتشوف فريق كمجموعه. المنتخب الليبي كيشتغل كمجموعه قويه. كنظن بان حنا مستعدين لجميع السيناريوهات. اي لاعب كان غيشكل علينا خطر الا مستعدين ليه. كنظن ما غاديش تكون هناك اي خطوره بخصوص من لاعب واحد. المنتخب الليبي او البطوله الليبيه، فتنظن بان اهم شيء هو اننا تنحترموا الخصوم، تنعطيهم القدر ديالهم. البطوله الليبيه هاد السنه فهي عرفت المباشره ديال المباريات ديالها، ورغم التعثر ديال البطوله ديالهم في السنوات الماضيه، فكانوا دائما تقدموا فريق في نصف النهائي ديال كاس الكونفدراليه. السنه الماضيه والسنه اللي قبل منها تنظن بان فرق مغربيه تقصات امام ممثلين ديال البطوله الليبيه في الكؤوس الافريقيه، وبالتالي خصنا نحترموهم، خصنا نعطيوهم الحق ديالهم. عندهم فريق في المستوى هذا ممكن ان يكون ماشي نتاج ديال البطوله المحليه، ولكن نتاج ديال المجهود تتقوم به الجامعه باش توفر الظروف للمنتخب ديالهم باش يستعدوا. وبالتالي حنا عندنا مباراه غدا مهمه جدا. سبق لينا لعبنا هذا الفريق من قبل في بدايه ديال شهر غشت او نهايه ديال شهر يوليوز قبل ما نلعبوا مع مصر، ولكن تغير بشكل كبير، لا من الناحيه الفرديه ولا من ناحيه كمجموعه، لان المباراه السابقه انتصرنا عليهم 5-1 في اطار الاستعداد ديالنا المباراه ديال مصر. ولكن غدا مباراه مخالفه، حنا مستعدين لها، لاعبين جاهزين لها، تنعرفوا المنتخب الليبي، تنعرفوا طريقه اللعب ديالو، تنعرفوا المؤهلات الفرديه ديال اللاعبين ديالو. حنا عندنا ثقه في اللاعبين ديالنا،
وفي الجمهور ديالنا، لان جمهور عامل مهم غدا ان شاء الله باش يدعم اللاعبين، لان المباراه ديال غدا خصنا ننتصروا فيها قبل ما اننا نلعبوها، خصنا ننتصروا فيها ان شاء الله. Pour nous, chaque match a sa propre réalité. Les adversaires ne se ressemblent pas. Chaque équipe a ses qualités et ses points faibles, si on veut dire. Mais ça dépend de notre exploitation de ces points-là. Parce que tu as beau préparer, tu as beau faire des scénarios, mais à la fin, c'est est-ce que tu réussis ou non. Parce que tous les adversaires qu'on a rencontrés jusqu'à présent, peut-être le premier match diffère un peu des autres matchs, mais on a rencontré la Guinée. Je pense que c'est une bonne équipe. Peut-être elle a eu des difficultés en préparation. Pour le Soudan, on a vu jusqu'à présent, c'est l'une des meilleures équipes. Ils sont présents en demi. On a joué la Namibie. C'était aussi une bonne équipe, mais là, on est devant les 4 meilleurs de ce tournoi. Ça veut dire que c'est un autre calibre, c'est une autre dimension. On espère, Inch'Allah, que le rouleau, comme tu as dit, continue à rouler et que demain aussi, on soit plus efficace qu'avant. Parce que dans des matchs comme ça, il faut être réaliste, il faut être déterminé. Parce que les occasions vont pas être beaucoup, on n'aura pas beaucoup d'occasions, il faut qu'on soit efficace. Il ne faut pas commettre des erreurs, il faut pousser l'adversaire à commettre des erreurs, il faut être proactif, c'est très important pour nous. Et on a des joueurs qui ont une très bonne mentalité, ils sont présents, ils sont sereins, et on a confiance en eux. Et j'espère demain qu'on se qualifie, Inch'Allah, pour honorer notre football et dire merci encore une fois à notre public. بالنسبة لنا جواد الياميق لاعب مهم، لاعب رسمي ماشي في الكارت فينال اللي كان رسمي، فهو رسمي منذ مدة ولاعب تيلعب مع المنتخب الأول في مجموعة ديال المناسبات، وبالتالي الاعتماد عليه جاء من بعد فترة ديال التوقف ديالو لأنه كانوا عنده ديال الإنذارات، ثم كان عنده آلام في الظهر ديالو، من بعد خدا الرسمية ديالو بشكل واضح واكدها الحمد لله انه في احسن الاحوال ديالو، وهذا تعطينا اطمئنان في خط الدفاع بطبيعه الحال. جواد الياميق كانوا عنده عروض، مجموعه ديال العروض ماشي عرض واحد، عنده مجموعه ديال العروض. لحد الان العرض ما كاينش بصفه نهائيه انه فشل، ما كاين هناك مفاوضات، ولكن جواد الياميق تعرف بان اهم شيء الان هو المنتخب الوطني، هو هاد الانتظارات ديال الجمهور، لان اهم شيء بالنسبه لي هو حتى في العرض اللي جاه، في العروض اللي جاتو الاختيار ديالو كان تهدف منه انه يكون جاهز ان شاء الله باش يكون عند الثقه ديال السيد إيرفي رونار، لان اي لاعب الان فهو تيلعب مع المنتخب المحلي، ولكن كذلك خصو يعطي انطباع جيد، لان الكل تيطمح انه يمثل المغرب في كاس العالم المقبل، وبالتالي جواد الياميق عنده ثقه في المؤهلات ديالو كما حنا عندنا ثقه فيه. الى نجح هذا العرض نتمناو ليه الخير، إلا ما نجحش راه هو مادام جا عرض من قبل وجا عرض دابا، يعني هذا يعني بانه لاعب مؤهل في اي وقت غادي تحل الميركاتو، غادي يكون عنده عروض. ما كاينش خشيه على جواد الياميق، بالعكس عندنا فيه الثقه، ونتمناو غدا ان شاء الله، لانه باقي ما سجلش لينا شي اهداف كما دار في الادوار المؤهله. نتمناو غدا ان شاء الله انه لا هو لا بادر للاعبين اللي غيكونوا حاضرين، لان الضربات الثابته غدا ممكن انها تكون مهمه جدا، يسجلوا لنا منها هدف ممكن انه يحقق لنا التاهل ان شاء الله غدا. تنظن بان عبد الاله الحفيظي فهو خارج الحسابات الان، ما يمكنش تكلموا على عبد الاله الحفيظي، هو لعب معنا مباراه واحده والفريق لعب 3 المباريات من دون عبد الاله الحفيظي. تنظن بان عبد الاله الحفيظي لا احد يناقش المؤهلات ديالو،
ولكن لعبنا 3 المباريات بدون عبد الاله الحافظي، 3 ديال المباريات سجلنا فيها اهداف، خلقنا فيها خطوره، سجلنا من كرات ثابته، سجلنا من هجمات من الاطراف. وبالتالي اللاعبين اللي كاينين لاعبين جيدين، لاعبين تيحظاو بالاحترام ديالنا وبالثقه ديالنا، وعندهم جميع المؤهلات باش يكونوا في المستوى. ملي تنلعبوا لاعبين فحنا تنحرصوا على انه يكون توازن بين تواجد لاعب واللاعب اللي حداه واللاعب اللي امامه واللاعب اللي خلف ديالو. هذا شيء مهم بالنسبه لنا. داكشي علاش في مباريات ملي كان عبد الاله الحافظي كنا تنعتمدوا على مهدي بالرحمه. من بعد ملي ما كاينش عبد الاله الحافظي اعتمدنا على لاعبين اخرين اللي تعطيو تجانس، تعطيو توازن في المواصفات ديالهم في طريقه اللعب. منتخب ناميبيا كجميع المنتخبات الاخرى منظور الاخر، فاحنا غادي تواجه الا منتخبات قويه ما يمكنش خص تحترمها، لان ملي تنتكلموا على المنتخب الناميبي راه ماشي منتخب عادي، ماشي منتخب سهل، وبالتالي راه تتواجه منتخب هو تيدافع على الحظوظ ديالو. كما المنتخب ديال ليبيا غدا منتخب اللي حاضر في النصف، اللي تعب باش يتاهل، اللي تاهل لان عنده مؤهلات، وبالتالي راه ما يمكنش غتسنى انك غتدخل وتربح بحصه كبيره ولا غادي تلعب، لان كاين المباراه ديال النصف، مباراه مهمه جدا. الحسم ممكن يكون في جزئيات، وبالتالي خص التعامل مع المباراه على الاطوار ديالها، على السير ديالها. مهم جدا تحضير اللاعبين اللي غيكونوا في كرسي الاحتياط، لانهم لاعبين ممكن ضروري انهم يعطيو اضافه للاعبين اللي غنعتمدوا عليهم باش نصنعوا الفارق كهجوم او باش ندافعوا بشكل جيد. وبالتالي جميع اللاعبين فهم مهمين بالنسبه لنا. نتمنى ان شاء الله اننا نكونوا في الموعد غدا، واننا نكونوا محظوظين ان التوفيق يكون من حليف ديالنا غدا، لان مباراه مهمه جدا. غنقطعوا بها شوط اخر من الناحيه المعنويه ومن ناحيه ديال تاكيد الصوره اللي ظهرنا عليها من قبل ان شاء الله. كنظن بعد اولا ان الانسجام اللي حصل بيني وبين جواد ماشي محض صدفه. رفقه المنتخب المحلي كنظن جاورتو رفقه فريق الرجاء لمده طويله، كنظن كاين واحد التفاهم كبير بيني وبين جواد العميق. ما هذا ما كيعنيش باننا ما قدمناش مستوى انا ونايف اكرد ولا جواد ونايف اكرد. كنا جميع اللاعبين اللي حظاو بفرصه انهم يمثلوا المنتخب المغربي كانوا في الموعد وعند حسن ظن السي جمال السلامي. هذا ما كيعنيش الا ان المنتخب المحلي كيتوفر على 23 لاعب كامل بامكانيات ومواصفات باش يستطيعوا انهم يحملوا قميص المنتخب الوطني. اما بالنسبه للسؤال الثاني بالنسبه للعروض، بالفعل كانت تلقيت عرضين رسميين اللي وصلوا فريق الرجاء البيضاوي، ولكن كنظن بانك في هذه المرحله ما غاديش تحدث على العروض بقدر ما كيهم اليوم اللي وصلنا لرفقه المنتخب المحلي. بالنسبه لي انا حاولت انني ماشي نقول رفضت العرضين اللي تقدموا ليا، ولكن كنظن بانهم ما كيلاقوش للطموحات ديالي والهدف الكبير اللي كينتظر جميع اللاعبين المغاربه اللي هو تواجد ضمن اللائحه النهائيه في كاس العالم. فلهذا قررت انا ولا جميع اللاعبين اننا الان نبقاو مركزين وكل التركيز ديالنا المقابله ديال يوم غدا امام المنتخب الليبي اللي ما غاديش تكون سهله، والحمد لله من بعد الا جات شي حاجه مرحبا بها.